دزتو منها؟ انا ما كندوزوش في الكرام هكا، ما تندوزوش في اي موقف. ضرب شي حد نمشي نجري ونطلب السماحة من عباد الله ونقول حيدي عليا انت la faute ديالك، حيدي. انا اللي دصرتو، انا اللي خليته كاع، اللي وصلته اللي ضربني ويدير لي هاد الحالة. la faute انا كنعترف به ديالي انا كامل، حقاش انا اللي حسيت دابا عاد حسيت. كنطلبهم مساكن وكنقول لهم على وجهي راه انا اللي غنتكرفص وراه غتكرفصوني غير انا في الحباسات، وتشد ثلاثة تشدات وكنمشي وكنتبعو وكنقول هاني راه خويا الصغير، راه الا ما حنيتش فيه انا شكون غيحن فيه. الاخرين خوتهم مجوجين عندهم وليدات مساكن يلاه مكافين مع وليداتهم، وانا كنقول واخا عندي ديك البنية. بغض النظر على مجوجين ولا ما مجوجينش، هاد الاخ اللي غيجيب لنا المشاكل وماش بغاو هما الناس، بنادم ما خصوش المشاكل، راه خصو يرتاح مع راسو. تنقول لا انا ماشي، انا ديما ماشي مشكل، ديما هانيه، ماشي وكنت مجوجه وطلقت على قبله. قال لي راجلي انت غتبقاي ديما خوك غادا تتابعيه غادا تجري غادا سيري عنده. يلا سيري بركي حدا. حتى انا قلت انا خويا احسن ليا نمشي نبرك حداه، هو ما حاسبتش وما عارفش هادشي كاع نهائيا. وفين ما كينوض كينوض لك، ماشي اول مرة. وكان مجوج مرته راه ديما قاتله بالعصا، ديما ديما ديما. دابا راه هربت حتى هي وما لقاش فاش غيبرد غديد ولا تيبردهم فيا انايا. هذا حكار على العيالات، على العيالات. ولا لقى شي واحد مثلا دريويش تيضربو بالمضا صافي. يعني دابا ما كيمشيش كيضرب الضرب الخايب، يعني ما تيضربش شي ضربه ساهله ولا شي. راه تسولي الجيران كامل كل اصلا داك النهار الجيران كلشي كيتفقس وكيبكي في ديورهم، باغيين يخرجوا يفكوا وما قادرينش، برجاله بعيالات ما قادرينش. يعني هاد السيد هذا كيمشي يضرب ضربه المضا والقتال وداك الشيء، حيت عارف اللي غيفاصل عليه كاين. كنت انا مدصراه، انا اللي فيا la faute. شحال عنده من عام؟ ازيد في 1995. 95. شنو كيدير في حياته؟ اختي في الاول كان غير كان على التجارة، كان كيتاجر في الفانيد والحشيش، تشد هذيك التجارة خرج عفا عليه الله. جوجناه دخل سوق راسو صافي السيد، جوجناه دخل سوق راسو، خدم في هذيك شركة كازابيئه، قلنا لاباس شوية تقلبت عنده الحياة، ولا ثاني كيضرب مرته صباح وعشية صباح وعشية، وحنا عايشين في المشاكل الادمان صباح وعشية صباح وعشية، ليل ونهار ليل ونهار ليل ونهار ليل ونهار، يضرب عباد الله في الزنقة. ما عرفش داك السيد مالو، تنقولوا مالو، لا حقا كيجبدوه الناس، حنا الدوار اللي ساكنين فيه خايب، لا راه هما اللي حاطين عليه، لا هما ما كيحملوش، لا هما هادشي كامل. كنت كنلقى الاعذار لنفسي انا حيت خويا وعزيز عليا، ولكن ملي وصلني لهاد هو مزيان، هما اللي ما مزيانين، هما اللي ما مزيانين معديين سبحان الله، كيتعداو عليه غير هو. انا ديما كنقول مع راسي هما هذيك المحنة ديالي، لحقاش ملي مات الاب خلاني صغيرة انا وياه، الام ديالي مشات تخدم على راسها في تطوان، بقيت انا وياه بحال وليت انا هي امو. يعني داك اللي غيبرك معاه راسي انا هي امو، انت اللي عطيتي الحنان ديال الام وانت اللي عندي. حاسه براسي انا هي امو. واخا بيناتكم غير 4 سنين، هو كانت عنده 8 سنين وانت 12 عام. مش بحال ماشي اختو، نخاف عليه، كنسمع غير غوته في الزنقة كنوض كنجري كنوض كنجري، كنكون مضارب. خسرت مع الجيران كاملين، كيتضارب معاهم كنوض انا نتعاير معاهم في طريقو، تنقول لا هما اللي تيظلموا، لا لا حاطين عليه هادشي كامل، تنبغي نقنع به راسي. ولكن دابا لا، دابا لا، ملي جات فيا انا حسيت بزاف. شنو وقع دابا؟ العين راه مسدودة والو. هاد العين انا اصلا مضروبة فيها في الصغر ببرا، ولكن دابا هي مع ديك الضربة ديالو سميتو. انا عندي الورق دابا ديال السكانير ديال الضربة اللي في وجهي وديال العينية باقي ما درتش. شنو وقع؟ شنو وقع؟ علاش دار لك هاد الحالة؟ كنت انا خارجه، عيطت لي بنتي جي ماما راه محيح. النهار الاول دوزت لي راه مقرقب وسكران ومحيح، قلت دبر راسو عنده ظروف مع مرتو، كان كاري ورجع رجع خلى والده معاه وليد. الله يا ربي الله يحسن عوان هاد الوليد، والده معاه وليد مسكين. دابا هي راه في تطوان هربت. هو اصلا جرى عليها وهي صافي، يعني صافي مبقاتش باغا ترجع وما عندهاش ترجع، هلكها بالعصا راه هلكها. راه فايته هي دايرة بدعوة وراه هبطاتو لعند الوكيله ودارت لي التنازل. انا بقيت كنطلب فيها وجبتها هنا للدار وبقيت نعنك فيها، راه راجلك وهي تتبغيه وراه تيبغيك حتى هو، راه معصب وما ديش عليه، راك عارفه هوايا راه معصب. وحتى حنا اليوم غادي نطلبوك وغنقول لك ما ديريش به، راه حتى هو راه كان مع معصب. حنا اليوم كما كنتي كطلبي عليه غنطلبوا عليه حتى حنا وغنقولوا لك عافاك راه خوك ما ديش عليه. اختي فاطمة الزهراء ضيع حياتي، ضيع ليا وجهي. تمشي للمدرسة. هاد البنيته كاع ما تستاهل هاد التكرفيصه على مزوينه. النهار الثاني عاوتاني ماما تجي راه محيحه، مال البوكالات باقيين عندي. ماما خالتي واحد شوية عافاك، واحد شوية الصوت عافاك. 8 ديال الصباح جيت هنا سديت عليا الباب، هو كيعار وكيغوت، بقى كيعار وكيغوت الليل كامل. في الاخر بدا كيفرق عليا في الباب. راه هو علاش؟ على والو. شنو السبب؟ السبب انه مقرقب كان وكيغوت مفقوس من جهة اخرى، جا بردهم فيا انا. ملي جيت جريت بنتي ودخلت صورت عليا بابي. نقول لي سير الله يهديك، هما الفيديوهات عندي، سير الله يهديك، حتى بنتي كانت كتسجل، سير الله يهديك اخويا الله يرحم لك الوالدين، سير الله يهديك. والعوره والفاعله والتاركه، كيسب وكيعاير، وانا كنقول له سير الله يهديك. شوية انا بديت انا كنعاير، سير الله يهديك. وصلت واحد الوقيته خوتك حتى واحد ما طلع. اختي طلع واحد الدري خويا مريض، ما قدش دفعو حتى هو، راه دفعو راه مقصح مسكين، مريض هو عنده مرض نفساني مسكين، كيشرب الدواء يعني مرخي ما يقدرش عليه. دفعو راه مع الدروج راه مقصح في يدو حتى هو، مقصح في راسك. وكان دابا راه غيجي يهضر. فرق عليا داك الباب ديال العود، ضربني، هزيت ثاني ضربتي وهوت كنجري. خرج هو للزنقه ما تعرفش كيقلب، سديت عليه الباب ديال الزنقة حتى هو جبد ما عرفت شنو مطرقه وبدا كيهرس، هرس الباب ديال الزنقة، راه هو مهرس الباب ديال الزنقة مهرس، والباب ديال البيتي مهرس. يعني الروح كانت غطيه. راه كان غيقتلني، راه كان غيقتلني. تكاني ثاني في الارض تما كيشتف عليا. هي فاش ضربني هاد الضربة ضربها ليا في الدار، هادي في الزنقة لتحت عند الباب. باش ضربك تما فوق؟ هادي داك الشارجين ديال الالومنيوم لصقاه تمايا، هرسو كامل، وبقات واحد الحديدة ديال الالومنيوم ضربها ليا في سميتو. انا كنصحابو موس، قالوا لي الناس لا راه شفناه من الشراجم ضربك بداك الشرجم، ضربك الوجه ديال ها ها هي شفناه. حيت كان هذيك الساعة صافي من قوة العصا والضرب على الراس، راسي كله منفوخ. هزيت ضربات بحال هكا بيدي. فين جيتي دابا حدا المدرسة تبعني بالكامل. دابا راه لا بغيت نوض خاص لي يجرني ونغوت، لا بغيت نبرك نغوت، لا بغيت نوض نغوت. ظهري من هنا مشى نقدش نوض بيه. راه شتي تصاور كلهم راه عندك، ظهري راه ما فيش ما يتشاف. دابا هو فايت كيضربك وكديري ليه انت التنازل، واش عمرو دار لك هاد الحالة؟ ماشي حتى لهاد الدرجة. كيضربني كنخيط، ها هي خياطة هنايا جوج غرزات. ضربني شي 3 المرات في راسي، كنخيط 7 الغرزات 8، باش كنقول ماشي مشكل هانيه. تنقول انا اللي تنتجاوب معاه هو عصابي صافي، كيجيو كيردوا ليا اللومه، تقول حليمة انت اللي كتبقاي تغوتي معاه، وانت تتفك لافوت وانت عارفه عصابي وكتبقاي تغوتي معاه. تنقول صافي ماشي مشكل هانيه صافي، ما عندي ما ندير بحبسه. نهار اللي هبط عند الوكيل عاوتاني درت ليه التنازل عند الوكيل، قال لي باقي تقرب لها تمشي للحبس. من وراها ضربني، عيطت ليه ماما في التليفون وقالت لي اختك غادي تموت. شديت شهرين تما في البيت اللي فيه انا، شهرين وانا شاده الفراش. دار ليا ميكروب هنايا سميتو في الراس، الحلاقة من هنايا هذيك الضربة. هذا واخا يكون غيدخلك للجنة. جا كيطلب مسكين، قلت ماشي مشكل، كيطيب ليا، كيجي كيعنقني، قلت صافي راه تيكون معاه، قلت ماشي مشكل ماشي مشكل. ولكن هاد الحالة النهار يقتلني عاد يولي المشكل. وعندك الزهر اللي ما قتلش لك الدريه. لا قال لي نقتلك انت وياه. دابا التليفون علاش دا هذاك ديالي انا؟ شفر لك التليفون، شفر لي التليفون، والتليفون دا كيقول لي خويا، كيقول لي جيب لها عاد تليفون، تعيط على الناس اللي كتعرف يجي تعاونوا معاه على الدواء. تيقول لي لا راه مسجلاني، حيت هو تيقول لي، كنقول لي الله حافظك، تيقول لي راه غنقتلك انت وياه انت وبنتك. ما عرفتش ان بنتك هي كانت كتسجل. بنتي حتى هي كانت كتسجل، واخا فيديوهات قصار المهم باين فيهم كلشي. كتقول لي عافاك التليفون دايرة لي الكود، دايرة لي الكود، ولكن la carte ديالي اللي شاعله ما فيهاش الكود، يعني واخا.